بعض الاشخاص، يعني حضرتك ذكرت ان الشخير ما بيحدث اثناء اليقظه، ولكن تمام. بيحدث اثناء النوم. النوم. اكثر. لكن في بعض اشخاص وخاصه اللي بيعانوا من سمنه مفرطه، تمام. وهو بيتكلم اثناء الكلام تحس حضرتك ان في صوت يعني مش طالع سلس، في اجهاد منه مع صوت شخير اثناء الكلام. صحيح. ده عنده درجة قصوى من ترهلات الأنسجة، وحصل له درجة برضه قصوى من ضيق الممرات الهوائية، لدرجة إن في ناس بتنام أثناء القعدة. يعني هو قاعد بيتكلم كده، لو الدنيا جو هدي شوية أو حاجة بينعس. يغفو. بينعس. ده درجة ترهلات الأنسجة أو درجة السمنة عنده، أو يعني مخليه لي الأسباب اللي هي اتكلمنا عنها بطريقة اكتر. بطريقة أكتر شوية من حد تاني بيشخر أثناء النوم بس. التدخين ليه طبعا. علاقة طبعا. بالشخير أثناء النوم؟ سؤال رائع جدا. التدخين يضعف أو يفقد الأغشية المخاطية حيويتها. الغشاء المخاطي الحيوي هو ماسك نفسه كده. المدخن بقى عنده اللي هو طبعا على اللونج تيرم، على المدى البعيد قوي، نسيجه بيترهل وبيبقى هش جدا. هشاشة هذا النسيج بتشجع على الشخير. فتلاقي في نسبة مشخرين برضو مدخنين على مدار سنين فاتت كتير قوي.